دكتور أنا عازمك على فطور حتاكل أصابعك وراها. عم كحكح بيعمل حتى فول حمص كول، أنا حجيب بصل. الله على عصير أفوكاه بعد الفطور الصحي. يا عضول القائد عايزنا لازم نسرع. متخافش يا دكتور، حنوصل بسرعة البرد. أسرع يا دكتور شكله، الأمر مهم جدا. تم اكتشاف بيضة التنين الذهبي، لكن شكل الأشرار حيوصلوا. أنا معك يا دكتور على الخط، مش حخليهم ياخدوا البيض. شكلي تاخرت، لازم أسرع. خلاص أنا فهمت يا عم شكشك، أنا مش حخليهم ياخدوا البيض. إحنا بعد ما نبيع البيضة الذهبية دي حنصير أغنياء. هم أكيد هنا، لازم أسرع. مسكتك يا حرامي، حتهرب مني. إحنا خلصنا على عضول، لازم نهرب بسرعة قبل ما يجي التنين.